من المشاكل الكبيرة عند أطفال التوحد، بالذات أطفال التوحد اللي بتتكلم، إنه هو ما بيعرفش يسأل. ممكن تسأله يجاوب لكن هو يسأل ما بيسألش، ودي طبعا بتعمل له مشاكل كتير جدا، بالذات في التعامل مع الناس وتكوين الصداقات. النهارده هنتعلم ازاي نعلم طفل التوحد ازاي هو يسأل، وهنشرحها لكم بالتفصيل. خليكوا معانا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده هنتكلم على موضوع مهم قوي، وهو ازاي تخلي طفل التوحد هو اللي يبادر بالسؤال. الكتير جدا من اطفال التوحد ما عندهمش المهاره دي، فتلاقيه ممكن يجاوب على السؤال لكن هو يسال لا، وده بيعمل له مشكله كبيره، انه ما بيقدرش يدور على المعلومه. لما بيشوف حاجه عايز يعرفها ما بيسالش، فبالتالي المعلومه ما بتوصلوش، فبالتالي خبرته دايما بتبقى بطيئه في ان هو يكتسبها. والنهارده هنتعلم ازاي نعمل ايه في موضوع ان هو يسأل. لكن قبل ما تبتدي احب انوه ان مركز الدكتوره حنان محمود في اماره عجمان في الامارات العربيه المتحده، مركز الاوج، هو مركز موجود عشان يخدم اطفال التوحد بجميع درجاتهم. والمركز ده تحت رعايه الدكتوره حنان محمود، واحده من افضل دكاتره اطفال التخاطب المتخصصه في تدريب وتاهيل اطفال التوحد. اول حاجه لازم نعرفها ان طفل التوحد روتيني. يعني ايه روتيني؟ يعني الروتين شيء اساسي في حياته. يعني لو انا عايز اشرح لكم الجزء اللي انا عايز اوصله، طفل التوحد بيبقى عامل زي الكمبيوتر. كويس؟ الكمبيوتر دوت لازم يبقى جواه برنامج، والبرنامج ده موجود جوه الكمبيوتر عشان يشتغل على الكمبيوتر. لكن لو ما فيش برنامج على الكمبيوتر ما بيشتغلش. يعني لا، بمعنى ان طفل التوحد هو ما عندوش السوفت وير او البرنامج بتاع ان هو يسأل، فبالتالي هو ما بيكتسبوش لوحده الا بعد فتره طويله جدا. وبالتالي الام لازم تبتدي تساعده عشان تعلمه ازاي هو يسأل. ولكن قبل ما تبتدي تعلم طفل التوحد ان هو يسأل ويدور على المعلومه بنفسه، لازم يكون الولد ممتاز في الإجابة على أسئلة. بتسأله أي سؤال هو بيجاوب عليك وما عندوش أي مشكلة في السؤال والإجابة. ولو عايزين نعرف إزاي نعلم طفل التوحد وسأله الإجابة، الفيديو اللي قبل ده على طول أنا شرحت بالتفصيل إزاي تعلم طفل التوحد يجاوب على الأسئلة. طيب، الولد خلاص ممتاز بيجاوب على الأسئلة بشكل جيد. عايزين بقى نبتدي نعلمه إزاي هو يبتدي يسأل. الطريقة بسيطة جدا ومش هتاخد وقت كتير في التعليم. أول حاجة هتعمليها ببساطة إن أنت هتبتدي تسألي الولد سؤال بسيط جدا. على سبيل المثال، مثلا انتوا قاعدين على الغداء وهو دلوقتي اخته مثلا او هو ذات شخصيا بياكل ايه؟ هو مثلا بياكل فراخ. كويس؟ فانت هتساله انت بتاكل ايه؟ فهيرد يقول لك فراخ. سؤال بسيط هو يعرف يجاوبه بمنتهى السهوله. بعدين هنطلب منه انه يسال بابا نفس السؤال. يلا قول لبابا انت بتاكل ايه؟ فيروح يقول لبابا، يقول له انت بتاكل ايه؟ فبابا يبتدي يجاوب يقول له انا باكل فراخ. كويس؟ والقصه بتبقى بهذا الشكل. انت بتسال الولد سؤال، الولد بيبتدي يجاوب على السؤال، وبعدين بتطلب من الولد ان هو يسال بابا او يسال حد من اخواته نفس السؤال. بتبتدي باسئله بسيطه جدا بحيث ان الموضوع ما يبقاش معقد بالنسبه له. اسئله حاجه بتحصل قدامه دلوقتي وتبتدي تساله عليها. على سبيل المثال دلوقتي، مثال تاني، هنركب العربيه ونروح هنخرج بيها بره مثلا وهنروح الحديقه. كويس؟ فانت بتساله احنا رايحين فين؟ كويس؟ هو يرد يقول لك الحديقه. طب ممكن تسال اخوك نفس السؤال. يلا قول له احنا رايحين فين؟ فيسال اخوه يقول له احنا رايحين فين؟ فاخوه يرد احنا رايحين الحديقه. بمعنى ان انت لازم تساله في اليوم ما يقلش عن 20 الى 30 سؤال، كلها اسئله بسيطه، لغايه ما يبتدي يعرف ازاي يبتدي يجاوب على الاسئله. وبعدين تبتدي تنقلها بقى في كل حاجه في حياته. ما تسيبش موقف الا لما تقول له يلا اسال اخوك. يلا انا عايزك تسال اخوك دلوقتي، وتبتدي تستخدم نظام المكافآت. يعني ايه؟ يعني مثلا دلوقتي انت، هو بيحب الشوكولاته او حتى بيحب الموبايل، فانت تساومه. بص انا جايب لك شوكولاته دلوقتي، بس اسال اخوك سؤال وانا اديك الشوكولاته. عاوز الموبايل؟ طب اسال بابا سؤال وانا اديك الموبايل. وهلم جرة تستغلي كل حاجه حوالين ابنك ان انت تدفعيه دفعا ان هو يبتدي يستخدم الاسئله. وما ننساش ان هو روتيني ما بيحبش التغيير، فبالتالي حتى لو اتعلم الاسئله ممكن يسال، لكن هو مش متعود على ده، فلازم يبتدي يتعود ان هو يسال في البدايه. مش لوحده الكلام ده، بالضغط منك.
فانت دايما هتطلبي منه هو لوحده يبتدي يسال مقابل مكافاه. او لو انت ما سالتش بابا ما انتش خارج، لو انت ما سالتش اخوك سؤال ما انتش واخد كذا، بحيث ان انت تضغطي عليه عشان يبتدي يستخدم المهاره الجديده اللي هو يتعلمها. مجرد ما يستخدمها لمده شهر بعد كده خلاص بتتحول الى نظام خلاص هو اتعود عليه. زي ما قلت لكم في الاول، زي السوفت وير، البرنامج على الكمبيوتر، البرنامج بقى موجود لما هو وبيعرف يستخدمه كويس قوي وبيعرف يستخدمه بتلقائيه. فبالتالي بعد كده لما يبقى عايز معلومه وبيدور معلومه هيبتدي يستخدم ان هو يسال زي ما ماما علمته. يا رب ان شاء الله تكون المعلومه فادتكم. ما ننساش نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.